بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على سنته إلى يوم الدين. أيها الأخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة العاشرة من سلسلة احتراف برنامج هيدروبادي لإنتاج المحاليل والأسمدة بالطريقة الموزونة والمحسوبة والطريقة العلمية الصحيحة. الآن نتحدث عن العناصر الصغرى اللي هي طبعا من ضمنها الحديد، ولكننا استعملنا الحديد مع الكالسيوم، وتبقى بقية العناصر الصغرى الأخرى. وقد يكون أيضا من ضمن منتجات العناصر الصغرى يوجد حديد، فلازم يحسب مع الحديد الموجود في الخلطة. طبعا موضوع العناصر الصغرى الحقيقة كثيرا ما يساء استخدامه أو الفكرة حوله، بحيث أنه يعني تجد أنه يقول لك مثلا كذا غرام من السماد الفلاني كذا غرام، ثم يقول عناصر صغرى كذا غرام، بدون أن يحدد المنتج، نوع المنتج. وهذا خطأ، لأنه العناصر الصغرى اللي هي مجموعة على شكل مجموع كولكشن تحتوي على يعني تراكيز مختلفة من شركة إلى شركة، وأحيانا تكون حتى بعض العناصر الصغرى لبعض الشركات تنقصها بعض المواد. يعني مثلا بعض المنتجات مثلا ما بيها، لا ليس فيها مثلا موليبدينم، وبعض الشركات فيها مثلا نسبة سماد معين أو عنصر معين نسبة عالية جدا، بعضها نسبة منخفضة جدا، وهكذا يعني. فالنسب مختلفة، ولهذا لازم يتم حسابها ومعرفة صلاحية هذا السماد، لأنه هذه تواجهنا مشكلة هنا، أن العناصر الصغرى غالبا تكون هي مجموعة، أو أنها تحتوي مع مثلا الام بي كي أو مع بعض الأسمدة الأخرى. يعني مثلا يضعونها مثلا مع يعني مع الكبريت مثلا، نسبة عالية من الكبريت ويحتوي على عناصر صغرى، أو مثلا تجد أنه سلفات مغنيسيوم ومعه عناصر صغرى، كذا كذا ومعه عناصر صغرى. وأيضا يعني من ضمن الإساءة، طبعا هذه إساءة هي إساءة عالمية، يعني تجد أنه المنتجات، حتى المنتجات يعني مثلا هنا لو نلاحظ تركيبة السمادية هي حديد 3%. إيش هو الحديد؟ ما ذكروا، يعني ما ذكروا ما هو الحديد. مغنيسيوم كذا، طيب إيش صيغة المغنيسيوم حتى أحسبه، حتى أعرف كم هو المتاح. طيب منغنيز كذا بالمئة، طيب ما هو شكله الكيميائي؟ ما ذكروا. زنك، بورون، موليبدينم، وكذلك قالوا طحالب بحرية، حتى ما ذكروا ما هي نوعها يعني. وفولفيك أسيد وأحماض أمينية. الأحماض الأمينية أيضا أنواع. على فكرة طبعا نحن ما نريد أن نضيف هذه مع المحلول المركز إذا كنا نستعمل المحلول المركز أي وبي، لكن إذا استعملناه يعني كإضافة مباشرة ما عندنا مشكلة. لكن هذه العناصر الأخرى يعني، طيب هذا كم نسبته؟ ما ذكروا. الفولفيك أسيد كم نسبته؟ أحماض الأمينية كم نسبتها؟ طحالب يعني كل شيء مجهول يعني. فيقول لك يعني هكذا، يعني استعملوا كذا غرام منه ضعوا في السماد. هذا طريقة عشوائية غير مقبولة. مثلا عندما تأتي هنا مثلا يقول لك زنك كذا بالمئة، حديد كذا بالمئة، مغنيسيوم كذا بالمئة، نحاس كذا بالمئة. طيب بقية العناصر أين؟ ماذا سموه عناصر صغرى. طيب أين بقية العناصر الصغرى؟ ما هي بعد توجد عناصر صغرى أخرى يعني أين مثلا الكبريت؟ أين الموليبدينم؟ وهكذا يعني. كثير من الأسمدة لابد أن ننظر إلى محتوياتها. طيب الحديد كم؟ ما هو شكل الحديد؟ ما هو شكل الزنك؟ المغنيسيوم؟ النحاس؟ يعني ما مذكور. تجد هنا يوجد عدم ذكر للصيغة، وأيضا يوجد نقص. لاحظ كيف أنت اشتريت من السوق هذا السماد، تقول سماد عناصر صغرى، تضع منه كذا غرام على كذا لتر ماء. طيب أنت إذا لم تقرأ هذه المكونات يصير عندك نقص. والموليبدينم العناصر ال16 اللي هي 13 عنصر نحن نستعملها، والباقي من الجو ومن البيئة. ال13 عنصر لا يمكن أن يكون هنالك نقص في عنصر معين، لا يعوض، خاصة في الزراعة المائية. لأن الزراعة المائية نحن نستعمل الماء يعني نعامله معاملة أنه ماء خالي فيه شوائب.
فيعني نعتبر أن هذه العناصر نعتبرها صفر، وإن كان قد يكون فيه شيء من المغنيسيوم، شيء فيه من الحديد، شيء من كذا، شيء من كذا، لكن نحن ما نعرف كم، فنعتبره صفر، يعني نعتبر هالبقية شوائب يعني. فإذا أنت تتعامل مع الماء على أنه هو صفر، أملاحه صفر. يعني الآن عندما لم تجد مثلا هنا، لم تجد الكبريت، يعني معنى ذلك أنه نقص كبريت. إذا أنت لازم تعوض الكبريت من مصدر آخر. أنت كيف تعوضه وأنت ما كنت تدري أنه هذا المنتج ما يحتوي كبريت؟ وعندما تجد أن المولبدينم، طيب ما في بقية العناصر ما فيها مولبدينم، وهذا ما فيه مولبدينم، إذا صار عندي نقص مولبدينم إذا لم أنظر إلى مكونات السماد أخي. وأيضا تراكيز، الآن أحتاج تراكيز. يعني مثلا هذه الشركة الآن شركة معتبرة، ذكرت لنا شركة يعني معتبرة من حيث المعلومات، ذكرت لنا يعني مثلا الآن مثلا قالت الحديد على شكل إيديتا، وتخليبه كم هو تخليبه وكم نسبة تركيزه الآن، تركيز هنا. وكذلك ذكرت المنغنيز، وكذلك ذكرت النحاس والزنك والمغنيسيوم والبوران، لكن طبعا مولبدينم أيضا نقص. لاحظ، لهذا أنا أقول يعني حتى الآن مع أنها ذكرت هذه المعلومات جيدة، لكن في نقص مولبدينم. أين هو المولبدينم؟ لا يوجد. إذن عندي نقص مولبدينم. إذن أنا أستطيع أن أحسب هذا السماد، لكن علي أن أوفر مولبدينم من مصدر آخر، وهكذا. يعني الآن مثلا عندي هذا المنتج، خلينا نشوف. قالوا أنه طبعا إيديتا، كله إيديتا، الحديد كذا بالمئة إيديتا، 4.5 تركيزه بالمئة، المنغنيس، الزنك، النحاس، وفيه مغنيسيوم أيضا، وفيه بورون، وفيه مولبدينم. لاحظ يعني هذا الآن أستطيع أن أحسبه، يمكن حسابه، موجودة العناصر، موجودة فيه العناصر، ولكن إيش؟ لا يوجد كبريت. الكبريت ما في مشكلة، أنا صار عندي تصور عندما نظرت إلى المنتج، صار عندي تصور. وخاصة إذا كان النقص في مثلا المغنيسيوم، نعتبر من العناصر الوسطى خاصة بالزراعة المائية، هو الكالسيوم، صار عندي تصور، ما عندي مشكلة، لأنه أنا عندي المغنيسيوم، وعندي الحديد، وعندي أيضا الكبريت، هذه متوفر في منتجات أخرى. لكن صعب تجد الزنك يعني في منتجات أخرى، يعني أو مثلا المنغنيز تجده في صعب، أو تجد النحاس مثلا، أو تجد مثلا البوران، ممكن حتى أحيانا ممكن يوجد مع الكالسيوم. احنا نضعه، نحن لا نفضل أن يوضع مع الكالسيوم، نحن نضعه مع الMPK وجماعته. المولبدينم صعب جدا، المولبدينم صعب جدا تجده، يعني ما تجده في منتجات أخرى إلا نادر. فالآن موجود، ما عندي مشكلة يعني. فإذا البقية ممكن أن تجدها يعني. إذن هذا المنتج يمكن حسابه، وما في مشكلة يعني أنه أنا عندي الكبريت أحصله من مصادر أخرى، مثل ما استعملنا كبريتات المغنيسيوم مثلا، سلفات المغنيسيوم، سلفات يعني كبريتات، وهكذا. يعني حتى عندنا سلفات البوتاسيوم، عندنا ممكن يعني عندنا منتجات تحتوي على الكبريت، ما في مشكلة. طيب العناصر الصغرى إذا استطعت أن تحصل على عناصر منفردة نسميها أحادية، فهذا يسهل عليك الحساب جدا، ما يتعلق شيء بشيء. يعني أنت الآن إذا أخذت منه هذا غرام مثلا، أنت وفيت الحديد، ربما راح يصير عندك زيادة في عنصر آخر أو نقص في عنصر آخر، لأنه إذا أخذت غرام هو كل العناصر راح تكون غرام، أخذت غرامين راح تتضاعف نفس العناصر، أخذت نصف غرام تتنصف، وهكذا. يعني إذن هو ما تستطيع يعني هل تستطيع في هذا المنتج أن ترفع الحديد بدون أن ترفع الزنك؟ ما تستطيع، لأنه في منتج واحد يعني. لكن إذا كانت العناصر منفصلة يعني واحد عن الآخر، لا طبعا. مثل ما نحن استعملنا الحديد إيديها مثلا في الخلطة السابقة، كان أحادي يعني منتج فيه فقط حديد، ما صار عندي أي إشكال، لأنه هو يأخذ منه حاجته. لكن عندما يكون معه عنصر آخر
عندما ناخذ حاجته من العنصر الأول، العنصر الثاني سينخفض أو سيرتفع، وهكذا ترفع العنصر الأول يرتفع مع العنصر الثاني جبرا، لأنه هو في نفس المنتج. فإذا حصلنا على عناصر منفردة فهذا هو الشيء المثالي اللي هي تسمى أحادية. يعني مثلا إذا حصلت على الموليبدينم وحده، البورون وحده، لكن هذا صعب. فنحن ماذا نفعل الآن؟ المشكلة أنه العناصر الصغرى أخي العزيز، العناصر الصغرى الموجودة كمجموعة من النادر يعني صدفة أنه تأتي مثل ما أنت تريد، يعني التراكيز متناسبة كل عنصر مع العنصر الآخر بحيث يطلع عندك مثل ما نحن نريد في محلولنا. يعني هذا صعب جدا، من الصعب يعني تجد عنصر قليل وعنصر عالي. فنحن نحاول أن نوجد يعني عناصر صغرى أقرب ما يمكن إلى ما نريد، لكن كما نريد 100% صعب، ما تستطيع. وإذا وجدت عنصر فيه نقص تحاول أن تعوضه من مركب آخر، من منتج آخر. لكن المشكلة عندما يكون عندك ارتفاع، يعني مثل هذه كلها لا بأس بها مثلا، وتجد أن الزنك مثلا 5 أضعاف، كيف تنظمه؟ لازم تضيف هذا أيضا 4 أضعاف من كل المنتجات الأخرى ما عدا الزنك حتى يتوازن، ما تستطيع. فالارتفاع صعب، لكن الانخفاض ممكن علاجه أسهل. يعني ستعالج أنه تضيف زنك فقط. إذا كان عندك نقص زنك مثلا تضيف زنك من مصدر آخر. لكن إذا كان ارتفاع ستقلل التركيز حتى هذا لا يكون مرتفع، وسيقل عندك الحديد والمنغنيز والنحاس والمغنيسيوم. ممكن المغنيسيوم من مصدر آخر عادي، البورون والموليبدينم تنقص هذه كلها، ومن الصعب أن تعوضها. يعني من أين تعوضها؟ الحديد ممكن تعوضه متواجد بكثرة، والمغنيسيوم عادي، لكن البقية كيف؟ يعني تبحث عن منغنيز من مصدر آخر، ونحاس من مصدر آخر، وبورون وموليبدينم. يعني غير ممكن، هذا غير معقول. يعني راح يكون عندك منتجات كثيرة، وحتى صعب جدا يعني أنت صعب أن تجد منتج واحد يحتوي على عنصر أحادي مثلا. أو فمشكلة العناصر الصغرى هي مشكلة الحقيقة، مشكلة عويصة، وأيضا يعني يكون هنالك تساهل كبير فيها. الحقيقة عليكم أن تعرفوا أنه العناصر الصغرى لازم تحسب بدقة، لأنه زيادة في عنصر ليس فقط النقص، يعني النقص، لكن الزيادة أحيانا تكون الزيادة أسوأ من النقص. يعني ممكن تسبب تسمم في النبات، ويعني هذه عناصر حساسة، يعني إذا زادت شوي عن حدها ممكن أن تؤدي إلى أعراض سيئة على النبات أو على جذور النبات، تعمل تسمم. وأيضا يمكن أن تؤثر سلبيا، وقد تعطل العناصر الكبرى والوسطى. يعني نحن عندنا هنالك تضاد وهنالك تنشيط بين العناصر، وهذا طبعا كلام طويل لا نريد أن ندخل فيه. وعلى فكرة طبعا دائما يتم الحديث عن التضاد اللي هو يعني يؤدي إلى مثلا توقف عنصر معين أو يؤدي إلى ترسيب عنصر معين والنبات ما يستفيد منه. لكن يغفل الحديث عن التنشيط، والتنشيط أيضا لا يكاد يقل ضررا عن التضاد، لأنه تنشيط عنصر معين يعني مثلا عنصر ينشط عنصر آخر، ممكن من العناصر الصغرى ينشط واحد من العناصر الكبرى أو أكثر، ينشطه يخلي النبات يمتص بقوة، وراح يصير زيادة بالنبات، وأيضا بنفس الوقت سيستنفذ هذا العنصر من المحلول المغذي. مثلا إذا نحن نتكلم عن الزراعة المائية يستنفذ قبل ما تستنفذ بقية العناصر، يعني النبات ينهم بقوة وينتهي. ففي البداية يكون عنده زيادة في هذا العنصر، وفي الجزء الآخر من الوقت يكون عنده نقص، لحين ما أنت تعوض المحلول أو تبدله يصير عنده نقص. بقية العناصر بقيت يعني هي تستنفذ ببطء، وهذا العنصر استنفذ بسرعة بسبب أنه عنصر آخر قد يكون من العناصر الصغرى نشط هذا النبات على امتصاص هذا العنصر. وهذه طبعا عندنا دائرة مولدر ممكن أن نستفيد منها ونعرف مسألة التضاد والتنشيط بين العناصر. يعني مثل هذه الأسهم الحمراء هذا هو التضاد، وهذا هو الأسهم الخضراء هي التنشيط.
يعني مثلا البوتاسيوم مع المنغنيز يوجد علاقة تبادلية في التنشيط. زيادة عنصر المنغنيز، يعني هنالك علاقة ما بين البوتاسيوم والمنغنيز، علاقة تبادلية بالتنشيط. زيادة عنصر البوتاسيوم هنا عن حد معين ينشط المنغنيز، وزيادة المنغنيز عن حد معين ينشط البوتاسيوم. طبعا هذا الحد لحد الآن أنا ما استطعت أن أحدد كم هو، يعني كيف هو، إلى متى يعني يحدث، هذا لم أحصل عليه في على جواب. هنالك أيضا علاقة بين البوتاسيوم والحديد، علاقة تنشيط، وهذه البقية هي علاقة إيش؟ تضاد، أو ممكن يصل التضاد إلى حد الترسيب. يعني مثلا أنت عندك الآن مثلا عندك النحاس الآن لو نظرنا النحاس مع النيتروجين مثلا، لاحظ هذا من العناصر الصغرى، لكن كيف يؤثر على النيتروجين؟ ممكن أن يوقفه إذا زاد عن حد معين، يوقف النيتروجين، وممكن أنه حتى يرسبه يعني، أو يوقفه تماما يعني. فيعني إذا لا نستهين بالموضوع. يعني مثلا أنت ما عدا عندك الموليبدينم هو مسالم، يعني علاقته فقط إيجابية، ما عنده. لكن تأتي إلى الزنك يعني مثلا الزنك مع الفسفور، لاحظ ممكن يؤذي. هذا طبعا إذا زاد عن حد معين. أنا قصدي أن هنالك تضاد وهنالك تنشيط بين العناصر، وممكن أنه العناصر الصغرى تؤثر. يعني حتى الموليبدينم هو نعم هو مسالم، لكن هو عنده علاقة أنه إذا زاد عن حده يخلي النيتروجين يمتص بقوة، وهذا أيضا خطر. يخلي النيتروجين يعني يكون نشيط جدا، يعني أنشط من اللازم، وبسرعة ينتهي النيتروجين من المحلول. لاحظ الجزء الثاني من الوقت أن يصير عندك نقص نيتروجين. في البداية يصير عندك زيادة نيتروجين، وبعدين يصير عندك نقص بالنيتروجين، بسرعة يستنفذ وأنت ما تدري أن السبب هو الموليبدينم. لو نلاحظ أنه الموليبدينم كم تركيزه الآن، مثلا أنا عندي يعني لو نلاحظ أنه مثلا على رأي كوبر الموليبدينم هو 0.2 بالعشرة من البي بي ام، يعني 2.10 من الجزء من المليون بالمحلول، لا يكاد يذكر، يعني جدا قليل، مع العلم أنه يؤثر هذا التأثير الكبير. لاحظ النحاس هو 0.1. طبعا كثير من الذين يضعون الموليبدينم يضعونه أقل من هذا، يعني حتى ممكن يضعون هنا 0 يعني أحيانا، فجدا جدا قليل. وهكذا نجد أنه الزنك يعني اللي هو يكون كمياته قليلة لكن يؤثر في التنشيط، و يعني 0.1 لو نلاحظ أنه الآن الموليبدينم هو 0.1%، البوران أقل منه يعني، وهكذا يعني تجد أنه كميات قليلة تؤثر. فإذا لابد أنه ما نستهين، أنا خلاصة الكلام أنه لا نستهين بموضوع العناصر الصغرى والكبرى، لا نستهين أبدا، لازم نحسبها. وما يصير نقول لك تجيب كذا، تأتي بكذا غرام تأتي ب يعني منتج عناصر صغرى كذا غرام، 50 غرام تضع في مثلا كذا لتر، يعني هذا كلام خاطئ، هذا الطريقة العشوائية. طيب الآن سنضرب أمثلة. نريد أن طبعا نحن حسبنا عملنا خلطة سابقا كمثال توضيحي، الآن بدون عناصر صغرى. الآن لو أردنا أن نضيف العناصر الصغرى حتى لا يطول الشرح، سأنقل لكم تطبيقات على الهيدروبودي أنا عملتها سابقا ورفعتها في فيديوهات سابقة، وفيها عناصر صغرى حتى اختصارا للوقت، لأنه نحن نتعامل مع العناصر الصغرى مثل ما تعاملنا مع هذه العناصر، نفس الشيء مثل ما تعاملنا مع الام بي كي وغيره. لكن المشكلة هنا الام بي كي مثلا يحتوي على 3 عناصر، لكن هذا العناصر الصغرى لا. يعني تجد أنه الآن نحن عندنا المغنيسيوم والكالسيوم من العناصر الوسطى. أنا طبعا أعتبر الكالسيوم من العناصر الكبرى بالزراعة المائية، رأيي يعني. تجد أنه الكبريت أيضا من العناصر الوسطى، يعني أنا أعتبره. الحديد يعني نوعا ما، فتجد أنه الحديد والمنغنيز والزنك والبوران والنحاس والموليبدينم هذه عناصر صغرى، يعني لما عدة عناصر وليس 3 عناصر فقط.
فصعب جدا أي واحد منها يصير فيها خلل يؤثر على المنتج كله، لأن أنت ستضيف يعني ما تستطيع أن تتصرف مثل ما قلنا بعنصر دون عنصر، لأنه هو منتج واحد، يعني هو منتج واحد، فما تستطيع أن تزيد وتنقص عنصر دون الآخر. يعني كيف تعزله من المنتج؟ يعني كيف هو صاير قطعة واحدة، يعني مخلوط ما تستطيع تعزله يعني. يعني الآن سنتحدث عن بعض الأمثلة الجاهزة. مثلا أنا عندي نسخة كوبر، لأن كما قلنا البرنامج بورتبل، يعني ممكن أن تعمل أكثر من نسخة، يعني حتى ما تؤثر نسخة على نسخة. الآن سنرى هذا تطبيق أنا طبقته على كوبر. ممكن نختار هنا إذا كان عندي كوبر، هذا كوبر، اختار قاعدة بيانات كوبر. يعني أنا أخذت مثال تقريبي. هذه هي العناصر طبعا هنا توجد باللغة العربية. أنا كنت أتمنى لو تكتب باللغة يعني الأرقام العربية الحقيقية اللي هي نحن نسميها الإنجليزي، لأن هذه هي الأرقام الهندية يعني، بس المشهورة هي الأرقام العربية اللي هي تكون مثلا عندما هنا قلنا 200، هي بالحقيقة يعني تكون يعني هكذا تكتب، يعني يفترض. يعني هذه العناصر، هذه التراكيز، أنا أردت مثلا هذه التراكيز على أسلوب كوبر. وفي قاعدة بيانات المنتجات أنا قد أضفت هذه المنتجات. لو تلاحظ أنه بوريك أسيد اللي هو حامض خفيف يحتوي على يزودنا بالبورون، وهنا مثلا نترات الكالسيوم هذا النوع، وهنا مثلا سلفات النحاس، مثلا سلفات النحاس طبعا سيستخدم منه كمية قليلة لأنه صار عندي خلل بالنحاس، وعندي الحديد، وعندي سلفات المغنيسيوم، وعندي سلفات المنغنيز. لو نلاحظ منغنيز، هنا البوتاسيوم والزنك والنترات. فمن خلال هذه استطعت أنه أحصل على العناصر الصغرى. هذه هي طريقة كوبر. يعني أنا عندي هذه المنتجات. لو نلاحظ أنه عندما ننفذ، يعني هو استعمل كوبر منتجات معينة حصل عليها من خلالها على العناصر الكبرى والوسطى والصغرى. الآن خلينا ننفذ على هذا الأسلوب. نقول له نفذ. أعطاني الآن 200 صفر كذا، يعني 60 59.80 300 مضبوط، 50 مضبوط، 170. لاحظ الآن مثلا هذا 12. هذه العناصر خلي أنفذ. طيب الآن مثلا عندي خلينا نشوف مثلا الزنك الآن هو 0.1، البورون مثلا 0.3، المنغنيز 2، والنحاس 0.1. لو تلاحظ النحاس 0.1، الموليبدينم 0.2. لكن السؤال هو يعني ليس من السهل أنه أحصل على هذه المواد، يعني فكيف يعني سأتصرف؟ يعني هذه مواد صعب أجدها في السوق حتى تحقق لي بالضبط مثل ما أريد. الآن أنا مضطر أنه سننتقل إلى مثال آخر من خلال منتجات موجودة عندنا في السوق في منطقتنا. يعني مثلا الآن نأتي إلى خلطتي مثلا، هذه أنا أطبقها يعني على الزراعة عندي في الزراعة المائية حسب منطقتي يعني. طيب الآن سأختار يعني مثلا هذه مع زائدا تي يعني عناصر صغرى. طبعا أنا كنت أستعمل محلول أيوبي، ما عندي مشكلة. خليها تكون 100 لتر، تكفيني كل لتر يكفيني مثلا اللتر الواحد يكفيني خلينا نقول 30 لتر مثلا. طيب الآن العناصر التي استخدمتها، الأسمدة اللي استخدمتها هي هذه. طيب أنا عندي هذا المنتج، طبعا هذه الخلطة فيها مداخلة يدوية،
هذه فيها مداخلة يدوية، يعني أنا يدويا قمت بالتغيير حتى أحصل على شيء. لو أنفذ الآن ما راح يطلع عندي هذه النتائج، راح يطلع عندي إيرارات كثيرة، لكن هذا موضوع آخر سنتحدث فيه في المداخلة اليدوية. لكن أنا مو هذا قصدي، مو قصدي التنفيذ، قصدي فقط نريد أن نرى الآن أنا عندي هذا السماد اللي هو 30-50، يعني لا يحتوي على نيتروجين، يحتوي على عناصر صغرى. الآن لو أردت أن أشوف، طبعا أنا وضعت علامة ناقص على كل المنتجات اللي عندي حتى أميزها، عندما أرجعها هنا بسهولة أجدها، يعني لا يوجد شيء هنا في علامة ناقص. فمثلا أنا أردت أن أنظر، هذا مثلا يحتوي على كبريت، يعني أكسيد بوتاسيوم وكبريت، لاحظ كيف؟ مثلا هذا يحتوي على عناصر صغرى، كيف أرى؟ كما قلنا أقوم بعملية حذف حتى يرجع إلى هنا، ثم من هنا أقول له edit تحرير. فأنا استطعت أن أنظر، مثلا هو يحتوي على فسفور يعني نقي جاهز متاح 13 وبوتاسيوم 41. أنا ما لي علاقة بهذا، هذا موضوع آخر. الآن هو قال لي مثلا هذا 50 البوتاسيوم، لو تلاحظ أن البوتاسيوم أنا عندي هنا 50، لكن هو عندما تحوله إلى أكسيد هو 50، لكن عندما كم يحتوي على بوتاسيوم نقي جاهز ومتاح 41.5 بعد التحويل. يعني هذا مثلا الفسفور 30 هو يحتوي على 13، هو كأكسيد كخماسي أكسيد صحيح 30، لكن كم يحتوي على فسفور حقيقي 13. طيب هذا مو موضوعنا طبعا. الآن تجد أنه مثلا هذه العناصر الصغرى، يعني تجد أنه هذا المنتج ما يحتوي على مغنيسيوم، ما يحتوي على كالسيوم، ولا يحتوي على كبريت، يحتوي على حديد 0.1، ومذكور عندي أنا الحديد، يعني هو إيديته على المنتج. لو ما كان مذكور ما كان استعمله، مجهول ولا هو قليل يعني 0.1. بالإضافة إلى الفسفور والبوتاسيوم يحتوي على هذه العناصر الصغرى، لازم أضيفها، ولاحظوا هو محلول به. طيب إذن هذا رأينا. لو ننظر مثلا هنا أيضا عندي عناصر صغرى، هذا MBK زائدا 3 زائدا TE. طيب MBK هو يحتوي على 3 أرقام، دائما عندما يأتيني رقم رابع معنى ذلك أنه ولم يحدد ما هو هذا الرقم الرابع. لاحظ الآن هذا الرقم الرابع دائما هو راح يكون مغنيسيوم، فإذا أكو رقم، إذا يوجد رقم رابع يعني مغنيسيوم. طيب الآن يحتوي على هذا المغنيسيوم، ويحتوي على ما يحتوي على كبريت، ويحتوي على أيضا عناصر صغرى إضافية أيضا تجمع مع العناصر الصغرى اللي موجودة في هذا المنتج. لاحظوا كيف؟ الآن صار عندي منتجين، المنتج الثالث أيضا فيه عناصر صغرى، وهذه أيضا هذه لازم تحسب كلها. يعني هذا يحتوي على كبريت وعناصر صغرى. لاحظ الآن لو قلت تحرير، الآن يحتوي على كبريت، ما يحتوي على مغنيسيوم، يحتوي على كبريت وعناصر صغرى. لاحظوا؟ طيب عندي الشيء الأهم اللي هو المايكرو، يعني TE أو العناصر الصغرى. هذا المنتج هو منتج للعناصر الصغرى، يعني يحتوي على العناصر الصغرى، موجود، وجدته في السوق ولم أجد يعني أقرب منه لحاجتي، ما وجدت أقرب منه، وليس كما أريد، ولكن هو ما وجدت أفضل منه، فمضطر أستعمله. يعني لاحظ حتى يحتوي على مغنيسيوم 5.4، يعني ليست قليلة كمية يعني. ويحتوي على عناصر صغرى ما عدا الكبريت. فلحسن الحظ أنه يحتوي على موليبدينم 0.1، لأنه عندي نقص في هذه TE هنا الموجودة في الامبيكيات، عندي نقص في الموليبدينم. فأنا هنا يعني لو أردنا أن نطبق الآن، لو أردت أن نطبق هذه، راح أرجع المايكرو، يعني هي لا غير صالحة للتطبيق. لماذا؟
لأنه لو تلاحظون أنه صار عندي يعني فرق. أنا هذه عندي فيها مداخلات يدوية، وسأشرح لكم كيف ما هي المداخلات اليدوية. يعني المداخلات اليدوية هذا موضوع آخر على فكرة. طبعا هنا عنده هذا المنتج ما استعمله صفر، وعندما استعمل توجد عندي نسبة أخطاء. يعني أنا عندي الأخطاء عندي كثيرة هنا. هذا هنا الأخطاء، نسبة الأخطاء. فيعني عندي أخطاء كثيرة في هذا بالحساب الأوتوماتيكي، لكن عندي مداخلة بالحساب اليدوي طلعت لي نتائج مقاربة، مع أنه سوى عندي خلل. العناصر الصغرى لم تكن كما أريد، هنالك فوارق كبيرة نوعا ما بالعناصر الصغرى، لكن لم تصل إلى ما أتوقع أنها وصلت إلى درجة التضاد يعني. فمشيت بها الأمور. أنا فقط أردت أن أبين لكم هذه العناصر الصغرى. مثلا أنا عندي قاعدة بيانات أخرى أيضا، هذه نفس المنتجات يعني نفسها، طيب لكن التراكيز اختلفت. أيضا عندي، لاحظ الآن أيضا يقول لي عندك خللات كثيرة، كثير جدا يعني الآن لاحظ مثلا، لو تلاحظ مثلا عندي يعني إذا على هذا، إذا بدون مداخلة يدوية، الكبريت جدا كثير عندي. الزنك 9 أضعاف الكمية يعني. لاحظ هذا 6 أضعاف. لاحظ هذا مثلا 8 أضعاف. لاحظ هذا الموليبدينم أقل من المطلوب يعني يمكن 9 مرات تقريبا، أقل أو 8 مرات أقل من المطلوب. يعني ارتفاع وعندي انخفاض هنا، فيحتاج إلى مداخلة يدوية. هذا عندي كوبر على أسلوب يارا مثلا، خلينا نقول هذا كوبر يارا، خلينا نعمله أي وبي. خلينا نقول مثلا هنا 30 مثلا. لو نلاحظ هذه المنتجات تحتوي على مايكرو، هذا هو المايكرو يعني، و12 36 ونترات البوتاسيوم، يعني على اسلوب هذا الاسلوب لاحظ الان اعطاني مقارب. لو نظرنا الى المايكرو، لكن اين اجد هذا المايكرو؟ يعني هذا من العسير ان نجده، يعني اعطاني نسب مقاربة لما اريد يعني، وهذا نادر. اين اجد هذا المنتج يعني الذي يعطيني هذه النسب؟ طبعا هنا يوجد نقص في الزنك على فكرة، هذا المنتج ما فيه زنك، ولهذا اضطريت أنه لازم أعوض الزنك. مثلا موجود هنا مثلا، هذا الزنك أكيد موجود هنا، خلينا نشوفه. نعم هذا يوجد زنك، فهو هذا شوي أنقذ الموقف يعني، هو هذا اللي أنقذ الموقف. يعني لو هذا كان مو موجود، خلينا نرجعه، طبعا راح يصير عندي خلل أكيد يعني، خللات كثيرة، ومن ضمنها ما قبل أن ينفذ يعني. الآن بالتنفيذ طلع عندي مضبوط. يوجد عندي أيضا مثال آخر، خلينا نشوف أمثلة أخرى. هذا مثلا بدون نترات بوتاسيوم أعطاني مقارب. يعني لو تلاحظون أنا هنا اضطريت أن أستعمل البوريك أسيد والنحاس منفصل، والمنغنيز والموليبدينم أيضا على شكل إيديتا منفصل. وعندي هنا يوجد عناصر صغرى. هاي العناصر الصغرى الموجودة هنا إذا استعملتها، يعني إذا استعملت بدون هذه العناصر، بدون لو فرضنا خلينا نزيل الموليبدينم وأنفذ، راح يصير عندي الموليبدينم
0.18، يعني يصير عندي قليل جدا. لكن الآن عندما أضفته صار عندي تحسن، ولهذا اضطريت استعمله. يعني هنا العناصر الصغرى الموجودة ب 12 12 36 كان فيها نقص، فاضطريت أن استعمل أحادية، أسمدة أحادية. يعني مثلا عندي المنغنيز، لو أنا عندي المنغنيز الآن، المنغنيز هو 2، لكن خليني أحذفه وأنفذ. لاحظ المنغنيز صار عندي 0.179، يعني شوية صار عندي فيه نقص المنغنيز. وهكذا يعني مثلا النحاس عندي الآن كم النحاس عندي الآن هو 0.1، خلينا نحذف وننفذ. الآن النحاس صار عندي لاحظوا أقل، يعني تقريبا ب5 مرات أقل، لأنه صار عندي 0.045 بينما هو 0.1، فصار عندي نقص كبير يعني كثير في النحاس، فاضطريت أن أستعمل نحاس. لاحظ كيف؟ فإذا هنا هذه المشكلة، مشكلة العناصر الصغرى. يعني عندما تجد عناصر صغرى تضطر أنه تصحح الخلل. يعني هذا هو النحاس. وهكذا يعني هذه أمثلة للعناصر الصغرى، لا أريد أن يعني هذه هي أمثلة للعناصر الصغرى، لا أريد أن أتوسع فيها، لأنه هي تعامل معاملة نفس الطرق التي أضفنا به العناصر الكبرى والوسطى. ولكن كما قلت لكم من الصعب جدا أن تجد عناصر صغرى يعني متوازنة، ولهذا تحتاج أن تكمل أو تستعمل أكثر من منتج، شيء يصحح شيء إلى أن تصل إلى ما يقارب ما تريد. أحيانا ما تستطيع الحصول على ما تريد، يعني مثلا أنت عندما يعني تضطر أن تستعمل، مثلا هنا أنا وجدت هذه كما قلت لكم خلطتي اللي الآن أنا أستعملها، الآن أنا أسقي بها يعني النبات. اللي هي هذه مثلا، هذا المنتج، هذه المواد. أنا يعني تعمدت أن أستعمل أكثر من NPK، لأن أنا عندي هذه الNPKات معطلة، فقلت لماذا هي معطلة، خليني أستعملها يعني حتى لا تصير اكسباير، يعني ينتهي مفعولها، فوضعتها. ولكن في هذه الحالة عندما أنفذ راح يطلع عندي كم كبير من الأخطاء، هذه الأخطاء أنا أقوم بتصحيحها يدويا من هنا. وإن شاء الله سأشرح لكم في الفيديو القادم كيفية التدخل اليدوي مع برنامج الهيدروبودي، حتى يعني نعطيه دفعة مساعدة نحسن عمله يعني يدويا. صحيح أنه البرنامج كفؤ، ولكن هنالك بعض الملاحظات عليه يعني، ويمكن تصحيحها يدويا بطريقة أيضا لابد أن تكون طريقة ذكية وطريقة فنية، مثل ما نحن استعملنا يعني شرحنا لكم كيف طريقة أنه عندما تضيف عدة NPKات أو عدة أسمدة، وكل ما تنفذ تسقط واحد، تنفذ وتسقط واحد إلى أن يصفى عندك الأسمدة المناسبة. أيضا توجد طريقة لعمليات التصحيح، ولكن تحتاج إلى شوي، يعني تحتاج إلى صبر وإلى بعض المعرفة أكثر يعني. فهذا الدرس القادم راح يكون للمتخصصين، يعني بعد أن قطعوا هذه الأشواط الثلاثة اللي تحدثنا الفيديوهات الأخيرة الثلاثة، بعد أن وصلوا إلى هذه المرحلة، إلى هنا، إلى حد هذه المرحلة، لابد أن يضبطوا الموضوع لحد هذه المرحلة حتى ينتقلوا إلى الفيديو القادم إن شاء الله. أي سؤال أنا حاضر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.